بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today we have another lesson about asking questions about the underlying words. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today we have another lesson, a grammar lesson about asking questions about the underlined words. كيف أشكل سؤالا عن الكلمة المسطرة. عندنا the WH questions اللي شرحناهم في الدرس السابق. درنا درس مفصل على the WH questions وعلى the WH words معناتها الكلمات الاستفهامية اللي نصنعوا بهم الأسئلة. وكاين the yes or no questions. اليوم راح نهضروا غير على the WH questions, and the next time we will talk about the yes or no questions. بسم الله. What we will learn in this video. شنا راح نتعلموا في هذا الفيديو. اليوم راح نشوفوا the types of questions أنواع الأسئلة. Making a question about an underlined word with the auxiliary to do, to be and to have. كيفية صنع الأسئلة عن الكلمات المسطرة باستعمال الأوكسيليار الأفعال المساعدة to do, to be and to have. يفعل، يكون ويملك. باسكو على بالكم بلي هادو هما الأفعال لا باز تاع الانجلي. And we're gonna see example about them in the BM's tests و example about them in the box tests. بسم الله نبداو. أول حاجة types of questions. عندنا deux types de questions, two types of questions. Yes or no questions اللي الإجابة تاعهم تكون yes or no, و WH questions اللي الإجابة تاعهم تكون détaillée. هذا the types of questions and هذا الدروس تاع how to make a question, underlined words وكامل رايحين يعاونوكم باش تتعلموا لونجلي que ce soit pour le BM, le bac, academic English تاع الجامعات وكامل. نبداو ب using the auxiliary to do. هنايا باش نعرفوا كيفاش نسألوا سؤال على كلمة في الجملة لازم نعرفوا مكونات هذه الجملة. عندنا في هذه الجملة I which is the subject, play هو ال verb, football هو the object مفعول به, و every Saturday عندنا the object of time ولا of place or anything. هنايا every Saturday راهو object of time. I play football every Saturday. سطرونا على football is an object صح؟ دوك عندنا قبل ما نروحوا لهذيك نشوفوا the verb هو أصله هو I play football every Saturday. ماشي, هو أصله في الحقيقة I do play football. I do play football. أنا أفعل ألعب. شغل أنا ندير في هذاك الفعل تاع اللعب, هذا هو الأصل تاعو. شغل I play أنا ألعب هو فعل راني ندير فيه. على راني نقول هكا باسكو ما تقدرش هو هادو لي زوكسيليير هي الافعال المساعده, وكاع الافعال تحتاج افعال مساعده من بعد سورتو في الاوقات المركبه كيما the past continuous و the present perfect. that's why قلنا في play الفعل المساعد تاعو هو to do. على ماشي to be ما نقدرش نقولوا I am play football انا ألعب, ما نقدرش نقول أنا ألعب, وما نقدرش نقول ثاني I have play football أنا عندي ألعب كرة القدم. مش جاية عندك play هو الفعل المساعد تاعو هو to do, أنا أفعل راني ندير في فعل اللعب. فهمتوني؟ هذا هي الطريقة باش تختاروا the auxiliary specific to another verb. كيفاش تختاروا الأوكسيليير اللي يجي مع الفعل المناسب. مام هذه الطريقة نفسها في الفرنسي تعمل لي عنده بروبليم مع to be مع être و avoir. عندنا I do play football every Saturday. حنا سطرونا على football هو the object. قلنا the object باش نسألوا عليه لازم نديرو the WH word what. كي نديرو what معناتها هذاك the object يروح, مادام راح نسألوا عليه معناتها ماناش عارفين اش هو, تسمى يروح تولينا what I do play every Saturday. هنايا مكونات الجملة راهي صحيحة بصح راهي في ترتيب خاطئ. عندنا what ومن بعد نزيدو لها the auxiliary what do I play every Saturday.
ما الذي ألعبه كل سبت. بيان سور الجملة راهي صحيحة، بصح المشكل أنه السؤال ما تقدرش تسألو على روحك، تسمى ما تقدرش تقول ما الذي ألعبه كل سبت. والصحيح هو أننا I شي يولي you. What do you play every Saturday. ما الذي تلعبه كل سبت. هنا شكلنا سؤال من الكلمة المسطرة football. القاعدة what plus the auxiliary اللي عرفنا كيفاش نختاروه ونديروه على كل واحد على حساب الفعل تاعو plus the subject. بالك تغطوا في the subject سورتو باسكو اذا كان واحد يهضر على روحو في السؤال ولا نجو نحولوا صيغه الجمله بيان سور مش راح تبقى يهضر على روحو. اذا كنا راح نسقسو معناتها راح نسقسو هذاك الشخص. مثلا I ولات you plus the subject. attention the subject باسكو يتبدل على حساب السؤال وعلى حساب الجمله. plus the verb. the verb كيما راه منبدلوش باسكو راه في بريزون. plus wherever we have. here we have object of time ثم نديرو object of time. اذا كان عندنا object of place نخلوه object of place. المهم هذيك الزياده اللي عندنا وين تكمل النقطه. what do you play every Saturday. قادر يقولك what do you play every Saturday at home مثلا في الدار، ولا what do you play every Saturday at this time في هذا الوقت. what do you play every Saturday with your friends مع أصحابك وهي رايحة. تسمى هذيك زيادة قادر تكون أي حاجة. سبوسون بغيت نديرها في القاعدة، والقاعدة تقولك what plus auxiliary plus the subject plus verb. ملاحظة واحدة أخرى do. علاه درت do وما درتش did باسكو تو سامبلومون play راهي في the present. مادام راهي في present the auxiliary تاعها يكون في present. تسمى تولي لي what do you play every Saturday. par exemple إذا كان في البلاسي تولي لي played. I played football every Saturday. في السؤال تولي لي what did you play every Saturday. في مثال ثاني ندو نفس المثال بصح نسطرو على كلمة واحدة أخرى. I play football every Saturday. نسطرو على every Saturday. every Saturday هي an object of time ظرف زمان. والزمن كيفاش نسقسو عليه؟ نسقسو عليه using the WH word when. when على حسب ما شفنا في الدراسة اللي فات هي اللي نسقسو بيها على الوقت. اسمها توليلي when. نعاودو نديرو نفس العملية، نرجعو للفيرب. الفيرب راهو play راهو في the present. the auxiliary of play هو do. I do play football every Saturday. وباش نبدلو every Saturday نديرو when. معناتها كل ما نديرو the WH word هذيك الكلمة اللي سطرونا عليها تروح باسكو راح نسقسو عليها. معناتها ماناش عارفين اش تهي، معناتها تروح من المعادلة. تولينا when do auxiliary دايما when do I play football متى ألعب كرة القدم. كما قلنا the subject has to change. لازم نبدلوه، ما نقدرش نسأل روحي سؤال. I can't ask myself a question. the I becomes a you. when do you play football متى تلعب كرة القدم. the rule says القاعدة تقول when plus auxiliary plus the subject plus the verb plus the object. تسمى هنايا تبقى الجملة كيما راهي صف كو يروح هذاك the object of time اللي راهو عندنا بدلوه when نزيدو auxiliary يبقى the subject is the subject the verb as it is كيما راه نزيدو the object ولا anything we have with this sentence. when do you play football بالك تساوي علامة الاستفهام المهم التنقيط en général باسكو هذاك ثاني يدو عليه نقطة. سؤال مش سؤال إلا ما فيش علامة استفهام. نشوفو المثال واحد آخر، وهنايا رايحين نسألو على I the subject. رايحين نسقسو على شكون. I play football every Saturday. شكون يلعب فوتبول every Saturday. I نبدلوها بهو. هو هي كلمة استفهامية اللي نسألو بها على the subject على الفاعل. يروح هذا I باسكو ماناش عارفين شكون راح نسقسو عليه سؤال نبدلوه بهو
من. هنا ما نديروش لوكسيليير باسكو رانا عارفين بلي كاين واحد راهو يمارس في الفعل. لوكسيليير نديروه باه نقولوا بلي كاين واحد راهو يمارس في هذاك الفعل على هذيك الحاجه. With who we don't use the auxiliary because we already know that there is someone who has an action on the verb. ما نستعملوش the auxiliary l'auxiliaire الفعل المساعد باسكو رانا عارفين بلي كاين واحد راهو يمارس في الفعل على the object. بون هادو شويه فلسفات لا يهمكم الامر. عندكم القاعده تقول هو بدلوها بال subject يروح نديرو هو. بصح هو هنايا كي رانا نهضروا عليه مش راح يكون I ولا you ولا tout simplement رانا رايحين نديرو هو ونديرو الفيرب مع صيغه الغائب he or she. بيان سور راهم كيف ما كاش فرق في اللونجلي تسمى حنا نقولو هي. who plays الفيرب دائما يكون نصرف مع صيغه الهي الغائب. who plays football every Saturday. من يلعب كرة القدم every Saturday. he does, she does, I do. الأجوبة تكون different مي في السؤال نديرو who plus the verb في صيغة الغائب plus the object of time or place or whatever we have. مهم حنا عندنا درنا هو قلنا عندنا السوجي درنا صيغة الغائب في الفيرب. هنايا راهي عندكم جملة صحيحة لازم تزيدو object بيان سور على حساب الفعل. in the next one هنايا رايحين نسألو على possession. we're gonna ask about possession. مثلا عندنا an object وماناش عارفين تعمل رايحين نقولو تعمل هذيك الحاجة. this is my phone. في هذا المثال عندنا جملة تدل على التملك possession. this is my phone هذا هاتفي. سطرنا على my تدل على ملكي my ملكي تدل على تملك possession. شي هي the WH اللي تدل على the possession شفناها في الدرس اللي فات وهي whose لمن. بيان سور كي نديروها رايحين نمحو هذيك الجملة اللي سطرنا عليها ومن بعد نديرو whose phone. دايما مع whose نديرو لمن شتاه لمن هذا الهاتف لمن الهاتف هذا. نديرو whose صيغة كلمة الاستفهامية ومن بعد the object اللي رانا باغيين نسألو عليه whose phone ومن بعد نديرو the verb ومن بعد نديرو the demonstrative. لمن هذا الهاتف بالعربية بالانجلي هاتف من هذا. فهمنا قاعدة whose plus the object هي الحاجة اللي رانا نسألو عليها لمن تعمل هذه الحاجة. whose plus the object plus the verb as it is كما راه plus the demonstrative هي اسماء الإشارة اللي هما this that those these. لازم بصح أول ما تكون عندكم unity عليهم. now we're gonna make a question using the auxiliaries be and have. For example, the first one we have they are playing football every Saturday. are playing is the present continuous. في هذا المثال عندنا هم يلعبون كرة القدم كل سبت معناتها يلعبوا ضرورك رايحين يلعبوا في المستقبل ومنا وهاك وهم يلعبوا مش رايحين يحبسوا. هذا هو the present continuous. عندنا are هو to be in the present. هو راه the auxiliary راهو باين they are playing وسطرنا على فوتبول tout simplement كيما درنا مع الأولى. فوتبول راهو object باش نسقطو على object نستعملو what و the auxiliary معناتها are يروح في بلاصة do كيما الأولى ونكملو عادي. what are they playing every Saturday. ما الذي يلعبونه كل سبت. what plus the auxiliary plus the subject plus the verb plus the object of time of place of or anything I have. This is the rule. هذه هي القاعدة. They have played football every Saturday. هنا راهو عندي perfect عندي to have عندي the past participle of the verb play. سطرولي على football كيف an object نبدلوه what و the auxiliary always comes after the WH word.
the auxiliary دايما يجي مورا كلمة الاستفهام. What have they played every Saturday? What plus the auxiliary plus the subject plus the verb plus the object of time or place or whatever I have. ما تنساوش برك بلي the auxiliary يتبدل على حساب الverb. بصح في هذه حالة to be و to have ماشي حاجة صعيبة كيما راه تعاودوا ديروا واحد WH word. في to do دايما لازم تشوفوا الوقت اللي راهو فيه الفعل. وهذه هي. دوك نشوفوا des exemples. عندي أول example على a question about the underlined word for the BM students اللي عندهم BM ولا اللي يقراو في CM. يعطولهم الأسئلة على the underlined word بهذا الشكل. ما يقولولهمش نتوما تجيبوا لنا سؤال، يعطولهم the WH word في التكست ويقولولهم على من تعود. بيان سور باش يعرفوا لازم يكونوا يعرفوا هادو لي بروسيدور. سي بور سا درتهم جينيرال للBM وللباك. What do the underlined words in the text refer to? على من تعود الكلمات المسطرة في النص. عطاونا which على حسب الدرس اللي فات اللي درناه. قلنا بلي which تفيد السؤال عن خيارين. ملا انا كيعطوني which وعلى حسب الدرس اللي درناه من قبل والدرس اللي درناه بروك نشوف خيارين راهم مورا which. هذوك هما الإجابة. ثم which راح تعطيك في الإجابة تاع هذا التمرين زوج خيارين. ما إذا كانوا طوال تسمى ما يغركم ما تحسوا روحكم راكم غالطين. عندكم which موراها خيارين علامة الاستفهام ولا نقطة، دوك الخيارين للزوج ديرهم كيما which تعني أيضا التي. تسمى إذا ما كانش عندنا خيارين في ذيك الفقرة اللي راهي فيها تسمى راهي تعني كلمة ولا شيء رانا نهضروا عليه في هذيك الفقرة. كيف تعرفوا يا تصيبوه في الكلمة اللي قبلها يا تصيبوا السوجي اللي راهم يهضروا عليه في هذاك الفقرة. احنا درنا الحالتين. في حالة إذا ما كان هناك خيارات معها نديروا الخيارات، إذا ما كانش عندها معها لي شوا نحوسوا على كلمة راهي تتحدث عليها في هذيك الفقرة. ودائما تكون في نفس الفقرة ما تكونش في فقرة قبلها ولا اللي بعدها، باسكو which تفيد التكرار. ما نعاودوش نفس الكلمة في فقرة واحدة ولا بزاف في النص نديرو which. هنا we have an example of a question about the underlined word for the baccalaureate exam. Ask a question for the underlined words ولا answers. Ask questions about the underlined words in the text على الأسئلة المسطرة عليها في النص، ولا يعطيكم جملة كاريمون نورمال يقولكم ask questions about the underlined words in the following sentences في الجملة التالية. Par exemple هنا عندنا Helen goes to work by bus. By bus هي méthode وهي moyen de transport. قلنا بلي الطرق والعمليات والكيفيات نسألو عليهم how. نديرو how تروح my bus. نديرو the auxiliary اللي في هذه الحالة راهو do. بصح راهي عندنا Helen اللي نبدلوها بشي تولينا does. How does plus the subject اللي هو Helen. How does Helen goes to work. كيف تذهب هيلين للعمل. عندنا أسئلة واحدة أخرين هنايا. مثلا My dog wants a big bone. كلبي يريد عظمة كبيرة. A big bone هنا راهي object. object نسألو عليه what. wants الauxiliary تاعها هو do. My dog نقولو عليه it. اسمها it does. تولينا what does your dog wants. ما تنساوش my و I و your و theirs وكامل يتبدلوا على حساب position تاعهم في الجملة. هنا راهي my تولينا your. الجملة اللي بعدها عندنا William lives in England. In England راهي an object of place. ظرف مكان. المكان نسألو عليه على حساب الدرس السابق where. In the second في الجملة اللي بعدها عندنا William lives in England. In England راهي an object of place. و the object of place والمكان نسألو عليه على حساب الدرس اللي فات where. Where does باسكو عندنا William اللي نبدلوه به he does. Where does William lives. أين يعيش ويليام.
I wake up at 7 o'clock. At 7 o'clock راهي an object of time. Time تسقسو عليه when. When ومن بعد عندنا the auxiliary. The auxiliary راهي هنا عندنا I do wake up تولينا normal do. When do I تولينا you. When do you wake up؟ متى تستيقظ؟ They like English because it's funny. Because it's funny راهي reason سبب. باش نسألو على السبب ولا consequence نقولو why. شفناها في الدرس اللي فات. They like English because it's funny. Why do they do auxiliary يبقى do. Why do they like English؟ لماذا يحبون الإنجليزية؟ Why do they like English؟ I'm going to Denmark on Friday. On Friday راهي an object of time. So نسأل عليها when. هنا عندنا I'm going to Denmark on Friday. On Friday نسألو عليها when باسكو راهي an object of time. وكي نروحو للأوكسيليير هنا في الجملة راهي عندنا I'm going. هذيك الام هي I am going و am هو to be. تما راهو عندنا الأوكسيليير بلا ما نديرو دو نستعملو لو ميم أوكسيليير وهو am. بصح لو بروبليم عندنا في السبجكت راهو I. وكي نسألو السؤال ما نسألوش على رواحنا نسألو هذاك اللي مقابلنا. تما نبدلوه بيو ويو كي نكونجيغو معاها to be تولينا are. وفي الإجمال تولينا when are you going to Denmark? When are you going to Denmark? Anne is my best friend. هذه الجملة راح نسألو على subject كما شفنا من قبل. ما راح نديرو the auxiliary تسمى تولينا who is your best friend. Bien sûr faites attention للماي باسكو راح تكون your. عندنا الحالات الأخرى اللي تا هاو ما درتلكمش الجملة اللي عليها باسكو جاية شوية معقدة مكومبليكي راني دايرة درس وحده عليها صيبوه في القناة. نشوفو في هاو. Sarah is tall and slim. سارة طويلة ونحيفة. دونك حنا نقولو tall and slim. نقدرو نقولو how is Sarah. بصح هنايا how is Sarah is general. قد تكون كيف حالها كيف هي كيف قد تكون personality state anything. بصح حنا رايحين نركزو على the looks her physical appearance مظهرها الخارجي. باش نسقسو على المظهر الخارجي بالانجلي هو the looks. نقولو how does Sarah looks like. How does Sarah looks like. شفتو بلي how تدخل فيها بزاف لي زادجيكتيف لي زادفيرب سي بور سا لي شويه كومبليكي ولازم ندرس وحدها. في الجمله اللي بعدها my parents travel to France every year. Every year is an object of time. Every year راهي an object of time بصح كون ماهيش في زمن محدد راهي وقت وكل عام يتعاود متكرر. وكهنا نقدر نقول when does your parents travel to France. صح ماهيش خطأ بصح هو عطانا every year والأصح منها لو صحيح عليها شوية نقولو how often شحال من مرة. how often does your parents travel to France. شحال من مرة يروحوا وديك لفرنسا. Thank you for watching. I hope this was so useful for you and I hope you have learned a lot. Please like and subscribe. s'il vous plaît ديروا جيم باش نعرف بلي كاين اللي راهم يتفرجوا وكاين يستفادوا وعجبهم الفيديو. وديروا سبسكرايب ابونيو باش الا حطيت سوجي جديد تشوفوه ويوصلكم في notifications. انا خليت لكم هذا لي فيديو جوست اللي ما يعرفنيش اسمي عائشة. The channel is English with Isha. انا نديرو دي سوليوشن تاع لي سوجي حلول مواضيع نديرو دروس que ce soit pour le BM. pour le moment رانا في الBM بصح نروحو ان شاء الله للباك. تسمى que ce soit تقراو في السيام ولا في الليسي. This channel is for you. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.